اما الراجل اختي ما كيشدوه الولاد، يكذب عليك الكاذب، واخا تكوني والده معاه 3 ولا 4. الراجل كتشدو الاحترام وكيشدو الاهتمام. ونقاد هضرتي مع راجلي وهو الاول يستاهل، حيت راجلي وحلالي ماشي صاحبي، هو اللي طحن عليا جهدو وصحته ودارني مرا مشرفني وكيحترمني. انا نحطو هنا، سبق الاولاد، سبق العائله، سبق الصحابات. اصلا بعدوا ليا من صحابات السوء، راه شحال من مرا خرجوا عليها صحاباتها كيفركسوا لها دارها وكحزوا اللار وجلسوا يضحكوا عليها. شحال من مرا دخلت صاحبتها بحال اللي دخلت صاروخ لدارها، فركست لها الولاد وفركست لها الدار. والراجل راه ما كيتعابش، لا ما لقاش عندك انت لهنا راه يقلب على شي وحده اللي تسمعوا داكشي اللي بغا، عطا الله يجيبها للت البنات. علاش اختي انا ما حافظتش على راجلي وداري؟ علاش؟ اشنو غنسبق ولادي؟ ولادي اختي راه ما يهزونيش، هاد الجيل يا ربي اللي هز راسو، راه كل واحد شاد التليفون وحاشي وجهه في التليفون. ندي ولادي عند با جوجني باش يتهنى فيا، ما جوجنيش باش نبقى كل نهار غادا لي بقشله ديال الولاد، والولاد ما تصلح لهم الا دارهم وباهم. هادشي اللي كاين. انا جاوبتك حبيبتي.